السلام عليكم ورحمة الله وبركاته متابعي قناة بروفمات. إذا مرحبا بكم في فيديو جديد والذي يتمحور حول طريقة كيفية معرفة سبب الاقتطاع من الأجرة بالنسبة للموظفين. إذا الأغلبية ديال الموظفين تم الاقتطاع ديالهم من الأجرة، سواء عامل إضراب أو تغيير المنطقة حسب الانتقال بالنسبة لموظفي وزارة التربية الوطنية، أو لأسباب أخرى. إذا الأغلبية ديال الموظفين كيبغيو يعرفوا السبب ديال اكزاكت ديال هاد الاقتطاع. دونك هنايا الطريقة أولا غادي نمشيو لجوجل وغادي ندخلو الموقع ديال الخزينة العامة. دونك غادي نمشيو لجوجل، غادي نكتبو تي جي ار هكا، وغادي تمشيو تدخلوا لهاد الاولانيه اللي هو www.tgr.gov.ma اللي هو موقع ديال الخزينه العامه للمملكه. دونك هنايا هاد الميساج هنايا غادي نمسحوه، اللي هو عنده علاقه بالصندوق الخاص بتدبير جائحه فيروس كورونا. دونك هذا غادي نحيدو هكا. هاد كتلاحظوا هنايا هو الموقع ديال الخزينه العامه للمملكه. دونك هنايا تنجيو لهادي اللي فيها هاد ريكلاماسيون اون لين وضغطوا عليها، ثم غادي تمشيو لهنايا اللي فيها بوستي فوتر ريكلاماسيون اون لين، هنايا كليكي ايسي، غادي تضغطوا هنايا، ثم غادي يطلع لكم هاد الفونيتر فيها هنايا نوفيل ريكلاماسيون وهنايا سويفي دو ريكلاماسيون. هنايا هاد سويفي دو ريكلاماسيون مازال غادي نرجعوا ليها، غادي نحتاجوها في الاخر. دونك غادي نبداو بهذه اللي هي فيها نوفيل ريكلاماسيون. دونك غطلع لكم هاد الفونيتر كي بحال هكا، عندكم هنايا نون ادريس فيل برينون ادريس ايميل اي تليفون. دونك هنايا هادو اللي فيهم هاد النجمه راه ضروريين، خاصكم تعمروهم. بالنسبه لهادي تليفون ما فيهاش، هادي بغيتو تعمروها عمروها، بغيتوش ماشي ما تتشكلش فارق وما تتشكلش اشكال. دونك هنايا غتكتبوا النسب ديالكم، الاسم الشخصي، العنوان، هنايا ديروا لادريس ايميل ديالكم، جيميل ديالكم، وهنايا بالنسبه لافيل هنايا تتحدوا، هنايا تضغطوا على هادي وتختاروا هنايا المدن ديال المغرب كاملين. هنايا غتختاروا المدينه فين كاينين، ثم النمره ديال التليفون. دونك نمشيو للمرحله المواليه، كتلاحظوا فيها ايضا نجمات، دونك ضروري خاصها تختاروها. دونك عندكم هنايا فو فورمولي فوتر ريكلاماسيون اون طون كو. دونك عندكم هنايا غادي تحددوا الوضعيه ديالكم. دونك عندكم هنايا بالنسبه هنايا كنهضر على لي فونكسيونير، كنهضر على الموظفين. دونك غادي تجيو لهنايا وغادي تضغطوا على هذه اللي فيها فونكسيونير هكا. من بعد فاش تضغطوا على هاد فونكسيونير غادي يطلعوا لكم هنا هاد المعلومات ديالكم، خاص ضروري يطعموا. عندكم هنا نيميرو دو بي بي ار اللي هو النيميرو دو سوم، رقم التاجير. هنا غادي تدخلوا رقم التاجير ديالكم، ثم هنايا السين اللي هو نيميرو ديزونتيتي كارت ديزونتيتي ناسيونال. دونك عندكم هنايا غادي تدخلوا رقم البطاقه التعريف الوطنيه، ثم هنايا ديبارتمون الاداره او الوزاره لاش تابعين. دونك هنايا غادي نركز على موظفي وزاره التربيه الوطنيه. دونك هنايا غادي نقلبوا على وزاره التربيه. عندكم هنايا مين دو ليدوكاسيون ناسيونال، دونك غادي نضغطوا على هذه اللي هي ديال وزاره التربيه الوطنيه. بالنسبه للقطاعات الاخرى غادي يختاروا الوزاره ديالهم او الاداره لاش تابعين. عندكم هنايا فوي بريسيزي لا ناتور دو فوتر ريكلاماسيون افيك لا ليست سويفونت. هنايا غادي تحددوا الموضوع ديال هاد الشكايه. بما ان حنا هنايا كنهضروا على الاقتطاع من الاجره، دونك غادي ديروا هذه اللي هي ريكلاماسيون سور لو مونطون بري كونتي، هذه اللي هي ريكلاماسيون سور لو مونطون بري كونتي. ثم هنايا اوبجي دو فوتر ريكلاماسيون، هنايا غادي تعمروا الريكلاماسيون ديالكم، الشكايه ديالكم. هنايا غادي تكتبوا الشكايه، اي حاجه اود معرفه سبب الاقتطاع من اجرتي لشهر كذا كذا. ثم المهم هنا غادي تعبروا على الشكايه. ثم هنا عندكم هنا جواندر ان فيشي. هنايا علاش بغينا هاد جواندر ان فيشي، هنايا تيطلبوك انك تعلل لهم الموضوع ديال الشكايه. مثلا قلتي لهم بلي ان راه تم الاقتطاع مثلا من اجره ديالي ديال الشهر 4 اولا ديال الشهر 4 مثلا، الاقتطاع ديال الشهر 4. خاصكم ضروري
واحد التعليل. فين غادي تجيبوا هذا التعليل؟ بمعنى غادي تدخلوا الموقع ديال التبليغ، الموقع ديال التبليغ، وغتمشيو البلاصه فين تيكون المبلغ اللي شديتوه، وغادي ديروا كابتور ديكرون. غادي تسجلوا هذيك، غادي تكابتورها بسميتو سواء بالتليفون ولا بالبي سي، وغادي توضعوها عندكم في التليفون ولا في البيرو، دي كابتور ديكرون. دونك كيفاش غادي تامبورتيوها لهنايا؟ غادي تجيو غتضغطوا على هاد جواندر ان فيشي، شوازير ان فيشي، غتضغطوا على شوازير ان فيشي مباشره. غادي تمشيو سواء الهاتف او لا البيرو بالنسبه للبي سي، وغادي تقلبوا مثلا، نفترض انها مثلا هي هذه، غادي تضغطوا عليها هكا وغادي ديروا اوفغي، غادي تجيو هنايا تيليشارجمون، وكتسجل عندكم هاد الصوره هذه، هاد الكابتور ديكرون اللي فيها لو مونطون اللي ديالكم اللي كيعبر لنا نقص، وغادي ترفق مع هاد لوبجي دو فوتر ريكلاماسيون، غترفق مع هاد الريكلاماسيون. ثم اخر مرحله هنايا تيطلبوا منكم انكم تدخلوا هاد الحروف اللي هنايا في هاد الخانه. دونك هنايا الا كانوا هاد الحروف واضحين راه كتدخلهم، لان الا غير ضغطوا في واحد الحرف هنايا راه ما تيبغيوش، ما غاديش تمشي فاش تضغطوا على اونفوي غادي يعطيكم غلط خطا هنايا ان هاد الحروف هنايا غير متطابقه. دونك الا ما كانوش واضحين تضغطوا على هادي وتيتعاوزوا، لاحظتوهم راه كيتبدلوا. ثم ديروهم هنايا، ومن بعد تضغطوا على اونفوي بحال هكا. انا راه ما عمرتش المعلومات. دونك غادي تضغطوا على اونفوي، من فوق تضغطوا على اونفوي شنو غادي يوقع؟ غطلع لكم هنايا واحد الميساج، غيطلع لكم واحد الفونيتر فيها واحد الميساج. اشنو كاين في اشنو غادي يكون في هذا الميساج؟ غادي يكون فيه الريفيرونس ديال الريكلاماسيون، غادي يكون فيه واحد لو كود اللي هو مرتبط مع ديك الريكلاماسيون، ديالكم، وداك لو كود خاصكم تحتفظوا به. بمعنى غتاخذوه وغادي تسجلوه في شي مذكره، من بعد حيت غتحتاجوه مازال من بعد 24 ساعه تقريبا تيجاوبوا على 24 ساعه تيجاوبوا تقريبا. غتمشيو عاوتاني نديرو نفس المراحل، تمشيو لهنايا جوجل، تي جي ار، الموقع ديال الخزينه العامه للمملكه، ثم الاولانيه عاوتاني الموقع ديال الخزينه العامه للمملكه. غديروا كيما لي زيتاب الاولانيين فاش غادي تسجلوا لا ريكلاماسيون ديالكم. ثم غادي نجيو لهنايا ريكلاماسيون اون لين، puis postez votre réclamation en ligne, cliquez ici. ثم غطلع لكم هاد الفونتر. هنايا ما غاديش نختار هاد نوفيل ريكلاماسيون لان راه ديجا عمرنا المعلومات وصيفطنا الريكلاماسيون، هذا بطبيعه الحال بعد ما تمر 24 ساعه تقريبا. ثم غادي نجيو لهنايا، غادي نجيو لهادي اللي فيها سويفي دو ريكلاماسيون وغادي نضغطوا عليها. كندير كونيكسيون ثقيله. دونك سويفي دو ريكلاماسيون. الا لاحظتوا هنايا عندنا واحد الخانه اشنو مكتوب هنايا؟ ريفيرونس دو ريكلاماسيون. دونك هنايا اشنو غتحتاجوا؟ هنايا غتحتاجوا داك الريفيرونس دو ريكلاماسيون اللي كانوا عطاوكم فاش يلاه دفعتوا الشكايه. داك الفونتر اللي قلت لكم، داك لو كود اللي قلت لكم سجلوه في المذكره هو اللي غادي تحتاجوا. غادي تدخلوه هنايا، غادي تدخلوا داك لو كود هنايا، ثم ريشيرش، وغادي تلاحظوا هنايا دات ريكلاماسيون ايتا ريبونس اكسيون. غادي يطلعوا لكم المعلومات ديال الشكايه ديالكم، وهذا الريبونس تما فين تيكون سبب الاقتطاع، علاش تم الاقتطاع من الاجره ديالكم. اذا كنتمنى انه تستافدوا من هذا الفيديو، وشكرا على تتبعكم. الى الفيديوهات القادمه ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.